سوما اللي بتعرفوها من 20 سنة بالسوق، وسعوا محلاتهم من محل واحد لصار اكبر معرض للفواكه والخضره المستورده بالكويت. الكنار الكويتي خلص، جابوا لك اياه من فيتنام. هيدي شغلتهم الاساسيه، بيستوردوا الخضرة والفواكه من جميع دول العالم. هن الوكلاء الحصريين لموز شيكيتا اللي كلنا بنعرفه بالسوق، ووكلاء كيوي زسبري. شو يعني وكيل؟ يعني هن بيوزعوا على الكويت كلها وسعرهم ما في منه. تشكيلة ال berries كلها من اول الخط لاخره حتلاقيها بسعر الجملة. يعني شوف لي سعر ال blueberry 750 فلس. رايح على الديوانية او عندك زوارة او عندك زوار جايين، اطلعي لي من خبرية الكيك والبقلاوة، صندوقة فواكه مشكلة high end من النوع اللي بيلمع، تجيب شتلة وتلفها بجريدة تحطها بالبراد كرمال ما تموت، اطلع لي منهم هالحركات. شتلة عايشة بتحطها بالباب، بتفح ريحتها، استحلات، ريحان، نعنع، اي شيء، بتقطف وبتاكل، بترجع بتسقي عشان ترجع تنمى. دوق قبل ما تشتري، حاطين لك براد كامل للدوقان.